السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله كونسوليداسيون دو لا لونغ، دعم اللغة، الوحدة الثالثة، الأسبوع الثاني، المجال للوزير، الهوايات، صفحة رقم 81. orthographe objectif الهدف savoir accorder un verbe avec son sujet، يعني أنني نعرف نوافق واحد الفعل مع الفاعل ديالو. l'accord du verbe avec son sujet، هذا العنوان ديال الدرس، هذه الحصة الثانية، يعني التوافق ديال الفعل مع الفاعل ديالو. je me rappelle أتذكر. complète la règle أتمم القاعدة. le verbe، إذا عندي هنايا فراغ toujours avec son sujet، يعني أن الفعل شنو كيوقع له مع الفاعل ديالو. دونك لو فيرب s'accorde toujours avec son sujet، غادي نكتبو s'accorde toujours avec son sujet، يعني أن الفعل كيتوافق مع الفاعل ديالو. يعني أن منين كيكون الفاعل او بلوريال، يعني في الجمع، حتى الفعل حتى هو كيكون كنديروا له لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. منين كيكون الفاعل في المفرد حتى الفعل كنديروا له لا تيرمينيزون ديال المفرد. كون لو سوجي، يعني منين كيكون الفاعل كون لو سوجي ايتو، يعني هنايا شنو غادي يكون لو فيرب دو لا فراز ايتو سانغولير، يعني لو فيرب دو لا فراز ايتو سانغولير، يعني الفعل ديال الجمله كيكون في المفرد. اذا حتى الفاعل حتى هو غادي يكون في المفرد. كون لو سوجي اي تو سانغولير، يعني ملي كيكون الفاعل في المفرد، ملي كيكون الفاعل في المفرد، لو فيرب حتى الفعل ديال الجمله حتى هو كيكون في المفرد. كون لو سوجي اي تو بلوريال، يعني ملي كيكون الفاعل في الجمع، لو فيرب دو لا فراز حتى هو كيكون في البلوريال، يعني في الجمع، يعني حتى الفعل ديال الجمله حتى هو كيكون في الجمع. ايتو بلوريال. je m'entraîne أتدرب. souligne les sujets et entoure la terminaison des verbes. قالك غادي نسطرو على الفاعل وندورو على لا تيرمينيزون ديال لي فيرب، على النهايات ديال الافعال. اذا عندي ادم اي نائل، نقراو بعدا هاد الجمل هادو نفهموهم، ومن بعد غادي نشوفوا لي سوجي ولا فيرب. ادم اي نائل بارت avec، يعني ادم ونائل كيمشيو avec leur papa au cinéma، يعني غاديين مع باباهم للسينما. les deux enfants، يعني الطفلان، choisissent، كيختاروا un film amusant، كيختاروا واحد الفيلم ممتع. leur papa accepte، يعني الاب ديالهم وافق. ce choix، يعني وافق على هذا الاختيار. car il aime bien، يعني لانه كيعجبو بزاف. s'amuser، كيعجبو بزاف يستمتع ينشط. dans la salle، في القاعه. tous les spectateurs، يعني كل المتفرجين، يعني كيضحكوا. اذا غادي نشوفوا هنايا لي سوجي و لي فيرب لي تيرمينيزون ديالهم. ادم et نائل بارت avec leur papa au cinéma، هذه الجمله الاولى. شكون هو لو فيرب؟ هو بارت. دائما كنشوف لو فيرب هو الاول، واللي قبل منه هذا كيكون لو سوجي. دونك بارت هذا سي لو فيرب. شنو هي لا تيرمينيزون ديال لو فيرب؟ او ان تي. اذا هذه كنلاحظ بان عندي لا تيرمينيزون ديال البلوريال، يعني لو فيرب ايتو بلوريال. شنو هو لو سوجي؟ ادم اي نائل هو لو سوجي، غادي نسطرو تحت منه. اذا هنا كنلاحظوا بان لو سوجي في البلوريال، ادم اي نائل، راه يعني جوج. في الفرنسيه من جوج للفوق كنعتبروه بلوريال، ما كاينش المثنى. اذا ادم اي نائل او بلوريال بارت، درنا لها لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال avec leur papa au cinéma. ندوزو للجمله الثانيه. les deux enfants choisissent un film amusant، هذه الجمله الثانيه. شنو هو لو فيرب؟ choisissent، هذا هو لو فيرب، يعني كيختاروا. اذا لا تيرمينيزون هي او ان تي، كنلاحظ بان عندي لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. شنو هو لو سوجي؟ لي دو زونفون، اللي قبل من لو فيرب هذاك هو لو سوجي. دونك لي دو زونفون هذا هو لو سوجي. حتى هنايا عندي لو سوجي في الجمع او بلوريال، حتى الفعل حتى هو درنا له لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. ندوزو للجمله الثالثه. لور بابا accepte ce choix، يعني الاب ديالهم يعني وافق على هذا الاختيار.
دونك اكسبت هذا سي لو فيرب. غادي ندوروا على لا تيرمينيزون اللي هي او. هنا كنلاحظ بان لا تيرمينيزون اي او سينغولير في المفرد، و لو سوجي هو لور بابا. هذا هو لو سوجي، الاب ديالهم، ان لور بابا راه في لو سينغولير، يعني غير واحد باباهم. اكسبت حتى هنا درنا لا تيرمينيزون دو سينغولير. اذا كيف ما كنلاحظوا بان لو فيرب s'accorde avec le sujet. Ce choix car il aime. هنايا aime la terminaison هي e, و il c'est le sujet. Il aime bien s'amuser. Dans la salle, tous les spectateurs rient. Donc rient, c'est le verbe, la terminaison هي ent. شكون هو لو سوجي؟ ce sont les spectateurs. les spectateurs, tous les spectateurs هذا لو سوجي. إذا هنا كنلاحظوا بأن les verbes s'accordent avec leur sujet. La troisième question écrit 5 phrases avec les sujets et les verbes proposés. les sujets هما هادو، غادي نشوفوا كل سوجي شكون هو لو verbe اللي كيجي معاه. إذا عندي هنايا مون بروفيسور يعني الأستاذ ديالي، مي بارون يعني الأب والأم ديالي، لو شيان دي فوازان الكلب ديال الجيران، كنزة، لي جوور اللاعبون. لي فيرب عندي ابوا يعني ينبح، دورم يعني ينامون كينعسوا، بارل يتحدث، سو سالو يعني كيتسالموا ما بيناتهم، بافارد يعني يترتر او لا تترتر يعني كيهضر بزاف. دونك غادي نشوفوا مون بروفيسور شنو اللي غادي تجي معاها. مون بروفيسور غادي تجي معاها بارل لان هنايا مون بروفيسور او سينغولير، بارل حتى هي في لو سينغولير. اذا غادي نديرو مون بروفيسور، ما يمكنناش نديرو دورم لان عندها لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. اذا مون بروفيسور بارل يتحدث. بوين. ندوزو للجملة الثانية. عندنا مي بارون يعني والديا. اذا شنو غادي تكون؟ غادي تكون بطبيعة الحال لان هذه او بلوريال غادي تكون سو سالو. دورم عفوا، دورم يعني كينعسو. اذا غادي نكتبو مي بارون mes parents dorment كينعسو. بوين. عندنا لو شيان دي فوازان يعني الكلب ديال الجيران، بطبيعة الحال ابوا كينبح، لو شيان دي فوازان. لو شيان دي فوازان ابوا يعني الكلب ديال الجيران ينبح. بقات ليا الجمله المواليه كنزه. اذا كنزه شنو غادي تجيني؟ كنزه بافارد يعني كنزه تترتر كتهضر بزاف. اذا غادي نكتبو كنزه bavarde. بوين. بقات ليا لي جوور سو سالو يعني اللاعبون كيتسالموا. لي جوور سو سالو. دابا عندنا جو دي اون بويزي، عندنا واحد القصيده شعريه. بويم بور ان انفون لوانتان يعني هنايا هذا هو العنوان ديال القصيده. قصيده بويم بور ان انفون لوانتان، قصيده لطفل بعيد جدا.
نقراو القصيدة. tu peux jouer au caillou يعني يمكن لك تلعب حجر، يعني انك ترد راسك حجرة. il suffit de ne pas bouger يعني يكفي انك لا تتحرك. très longtemps يعني لوقت طويل. très longtemps لوقت طويل. tu peux jouer à l'hirondelle. l'hirondelle يعني يمكن لك تلعب او لا يمكن لك ترد راسك à l'hirondelle. l'hirondelle هو واحد الطائر ديال سميتو السنونو. tu peux jouer à l'hirondelle. il suffit d'ouvrir les bras يعني يكفي أن تفتح ذراعيك. et de sauter très haut très haut يعني وتنقز من بعيد من بعيد، وهذه ما كنصحكمش ديروها. et de sauter très haut très haut. tu peux jouer à l'étoile يمكن لك تلعب نجمة أو ترد راسك نجمة. il suffit de fermer l'œil يعني يكفي أنك يعني تغلق عينيك. puis de le rouvrir ومن بعد تولي تفتحها. beaucoup de fois يعني عدة مرات. beaucoup de fois عدة مرات. tu peux jouer à la rivière يمكن لك تلعب النهر أو لا ترد راسك نهر. il suffit de pleurer يعني يكفي أنك تبكي. pas très fort يعني ماشي بقوة. pas très fort ماشي بقوة. tu peux jouer à l'arbre يمكن لك تلعب شجرة يعني ترد راسك شجرة. il suffit de porter quelques fleurs يعني يكفي أنك تحمل بعض الورود. qui sentent bon يعني اللي الريحة ديالهم زوينة. qui sentent bon. نوليو عاوتاني نديرو عاوتاني قراءة أخرى. poème pour un enfant lointain. tu peux jouer au caillou. il suffit de ne pas bouger. très longtemps très longtemps. tu peux jouer à l'hirondelle. il suffit d'ouvrir les bras et de sauter très haut très haut. tu peux jouer à l'étoile. il suffit de fermer l'œil puis de le rouvrir. beaucoup de fois. beaucoup de fois. tu peux jouer à la rivière. il suffit de pleurer pas très fort pas très fort. tu peux jouer à l'arbre. il suffit de porter quelques fleurs qui sentent bon qui sentent bon. غادي نشوفوا بعض الأسئلة اللي ممكن نطرحوها. donc la première question, quel est le titre du poème يعني شنو هو العنوان ديال القصيدة. العنوان ديال القصيدة poème pour un enfant lointain. poème pour un enfant lointain يعني قصيدة لطفل بعيد جدا. La deuxième question اللي ممكن نطرحو, qui est l'auteur de ce poème يعني شكون هو الكاتب ديال هاد القصيدة هادي اللي كنسميوه لو بويت. يعني غادي يكون هنايا لتحت. اذا لو بويت هو اللي كيكتب يعني داك الشخص اللي كيكتب واحد القصيدة كنسميوه شاعر ان بويت. اذا شكون هو سي غادي نلقاو هنايا الان بوسكي. هو هذا الان بوسكي. اذا هو هذا لو بويت الان بوسكي هو اللي كتب القصيدة. كنلقاوه دائما لتحت هنايا الان بوسكي. عندنا لا troisième question, quels sont les éléments de la nature يعني شنو هما العناصر ديال الطبيعة cité dans le poème يعني المذكورين في القصيدة. اذا غادي نخرجوهم بطبيعة الحال من القصيدة. اذا هما لو كايو حجرة كاينة مذكورة في النص. ليغونديل طائر ديال السنونو. ليطوال نجمة. لا ريفيير النهر. لاربر الشجرة. لي فلور يعني الورود أو الأزهار. السؤال الرابع اللي ممكن نطرحه, combien y a-t-il de vers يعني شحال عندنا من لي فيغ. هما هادوك السطور اللي عندنا هنا هادو هما لي فيغ. هذا سي ان فيغ ان فيغ ان فيغ يعني في القصيدة الشعرية ما كنقولش سطر ما كنقولش اون ليني ولكن كنقولوا ان فيغ. combien y a-t-il de vers dans ce poème شحال عندي ديال لي فيغ في هذا لو بويم هذا. اذا غادي نحسبوهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 13 14 15 16. il y a 16 فيغ، يعني عندي 16 ديال لي فيغ في هذه القصيده هذه، 16 فيغ. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 81. الى حصه مقبله ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناه الا كنتم مازال ما شاركتوش، تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم ومع كاع الناس اللي كتعرفوا. شكرا جزيلا على المتابعه والى اللقاء.